مرحبا، أنا اسمي جولي رمال. أول شيء هيدا exercises لإيدك إذا أنت بالمكتب. Take your hands like this، تعمل 10 مرات هون، okay، بعدين 10 مرات لجوا، بعدين هون 10 مرات. يعني ثاني شغلة، إذا بدك تشتغل المعدة بالمكتب، أحسن شيء الرياضة تعمل هيك، شد المعدة كثير straight and begin to twist your arms to the left to the right. بس عم تعمل هيدا exercise بتحس هون ال obliques عم يشتغل هون. وخذ النفس، inhale exhale، okay، تعمل 10 مرات. بعدين في ثاني exercise، take your hands like this، اشتغل المعدة لفوق 10 مرات. هيدا عم اشتغل هون ال abs، okay، 10 times from here and then change 10 times على الثاني ميل كمان، okay، 10 مرات. هون في ثاني exercise، اذا بدك ال stress بتروح هون على ال shoulders، تعمل stretch like this ودغري 10 مرات لورا، okay، و10 مرات قدام. Change sides كمان نفس الشيء، 10 مرات لورا، 10 مرات قدام، okay، and then relax. بعدين شمال يمين 10 مرات، شوفي فوق شوفي تحت 10 مرات كمان، okay. اذا بدك تشتغل ال legs، ببرم شوي ايدك بالكرسي، بلشت right leg هون، بلشت 10 مرات هون، 2، okay، 3، yeah، 4، 5، 6، 7، 8، 9، هليها هون و small pulses 10، 9، 8، 7، okay. وتعمل نفس الشيء بالثاني اجر، ببرم هيك lift 1، 2، okay، 10 مرات، hold and 10، 1، 2، 3، 4، 5، okay. بعدين في وحده exercise اذا بدك تشتغل ال inner thighs و outer thighs، ايدك بالكرسي، تعمل اجر هيك lift up، ننزل لتحت وتطلع لفوق، go down and squeeze your muscles and go up، okay، 10 times من هون، okay. بس خلص الرياضة تعمل stretch ايدك لفوق، reach all the way out and then change sides, stretch all the way out. ميرسي كثير، thank you.